هنعمل افوكادو بمكسرات وصوص الشوكليت. المكونات افوكادو، صوص شوكليت، مكسرات نستعمل شويه كاشو ناتس وبندق، ولبن مكثف غير محلى، وشويه ايس كريم فانيلا. نبتدي الاول نحط الافوكادو، اللبن، ايس كريم، اللبن المكثف، مكسرات كده زي ما هما، شويه من صوص الشوكليت، مش هنحط كتير بس عشان ما يغيرش لونه قوي، بس كده. ممكن ده نسيبه يجارنش. نخلط. تمام. شوية صوص شوكليت،